دير لينا هكا. شكون هادي؟ وريهم. حي يعني ماما. وريهم التليفون. وريهم. وريهم. الصوت مسكينة. شوفوا شنو جبت اخوص. نقصي الصوت. ربي على بنيتي مسكين. هاي. بلاتي تتبان مريم. ها يا ربي الله. كتبان انا. بعدي شي شوية التليفون الشاشة. بعدي من هنا. عرفتي كدير لينا هك. هي غتعاود. خليها تتعاود. كدير مسكينه هكا بصبيعاتها حيت ما خصهاش دوي. قالت لي شوف. ما بانش طفله صغيرة كتبينها. لا ماشي اللي باينة هي الشعه في التليفون. هي حيدي حيدي الشعه في التليفون. مسكينه. جبدت امها. انا نجاة نجاة. لا اله الا الله محمد. شكون هادي؟ والله. ماما وعلاش كتجبديها في التليفون؟ ها؟ ها؟ هذيك امك قالت لك راه امها. احياني على بنيتي. اشوف ما بنت شوف جبدت اش امها. كدير لينا هكا. جبدت لنا الماكلة اللي شريتو الدار ومشينا عند مول الحوت. كدير هكا. قلت لها علاش كتجبديها من التليفون؟ قالت لي راه امي. مسكينه على بنيتي. قالت لي راه امي. ماشي غتزيد. والله يا ربي على بنيتي مسكينه. حنا هادو ما كاينش اللي يجيب خبرهم. توحشاتها مسكينه. انتم المغاربة كتسمعوا بود ليكم. توحشاتها. حنا بقاو تيبانوا غير الناس اللي عندهم ليزار الابيض هما اللي تيبانوا مظلومين. اما فاطمة الزهراء بغات امها، اما اميره بغات باباها، اما سند مريض مسكين عنده الهباط حاشاكم بين رجليه كيطيح منه اللحم ما تيسكتناش كاع بحال اللي عالم على باه ما بقاش معاه. اما حنا عائلتنا كلها ما عندهاش الضمير. نادر مسكين. بقى تيبان غير ليزار الابيض عنده 3 سنين. والدكتور. نادر. امين. يا الدكتور راكي كتاكلي فيهم في الطحا مع قبك ماشي بحال السجن. نادر مسكين تا هو. سمعتوني اخوتي؟ ايوا لا اله الا الله محمد ناديه رسول دير لي الله. هو اجي دير لي هو اجي اجي دير لي خليه خليه. نعطيك قاقه. اجي دير لي bisou دير لي. دير لي bisou ايش؟ لاصق مسكين على ماما في النظر تيدور معاه. ايش ابا. هي أبا. جالسة مسكينه كتقرا وهو واقف والله القسم. ها هو نادي المسكينة انت قلت لها بابا كاجي عند بابا كاجي. والله هاد البنية مسكينه انا اللي شفتها ما شافتهاش بعد كدير لينا هكا مقابله ما انا جات. كدير لينا هكا زعما باش ما اجي تهضرش. بديها نادر. هذا لينا هكا. وانا هاد الولاد كون ما كنتش انا شكون غيقابل هاد الولاد؟ ها شكون غيبر في هاد الولاد؟ انا كنجيب القم من برا وكنجيب لهم داخلين نقبو. هادو دراري ما كيعرفوش ابرياء. تكاي تكاي باش دابا اختي خديجة جايباني بالطوموبيل ولقيتهم كلهم كيلعبوا الكره برا. مساكن. والطوموبيلات كيدوزوا. قلت لها شوفي هاد الدراري غير ربي زايدهم في العمر. قالت لي شوفي ولادي. شوفي ولاد بنتي كلشي كيدور برا والليل تلقصهم شي واحد ما يعرفوش شكون هو. قالت لي شوفي الفريق. قلت لها تبارك الله وصل عندي مساكن. سمعتوني؟ كيلعبوا مساكن كيقنطوا. هادوك لي زارات البويض كيداروا علينا باش يكون الحبس طويل ودوك الشهادات كيوليو يتجدوا باش لا كانت غتكون عام ولا عامين تولي 5 سنين. كاين الله ديري تاكل. ولا اني كاين الله انا مع ولادي ويتحكموا ب 20 عام. كاين الله مالهم 20 عام. سمعتوني؟ الله. انا مع ولادي وديروا 70 شكاية. كاين الله كاين الله. 70 شكاية ديروا انا مع ولادي والمغاربة مع ولادي. الحمد لله. المغاربة مع ولادي وانا مع ولادي. سمعتوني؟ وديروا 70 شكاية ولاني عند الله كاينه شكوى وحده غتكون مع الله. شي عند الله كاينه شكوى وحده وما كنسمحش وما كنسلمش في التزوير اللي راه خدام. ما كنسمحش لدوك الناس اللي خزنتو وخليتو لهم ولادهم مشردين نباتو نديرو في les couches للدراري. خص ندير خصو les couches نديرو فاطمة زهره les couches حاشاكم كتفزك في الليل، نديرو الاميرة، نديرو النادر، نديرو سند، 4 les couches في الليل و4 في النهار. انا ما بقاش بلاصة كنخدم عليه. انا غير مجرمه كيقولوا لي غير مجرمه. ايوا هاد الفيلم المكسيكي دابا يحيد. اللي مريض غيبرا واللي في الحبس غيخرج شحال ما دوز وغيتسالى هاد الفيلم وغنرتاح. انا كنعطيكم وعده المغاربة وعقلوا على كلام هاد المجرمة. اللي في السجن يضرب الحبس حتى يهبط ويخرج. واللي في الطبيب يتجبد فيه حتى يشبع ويخرج. ان شاء الله. والفيلم غيتسد وكل غازي غيقصد بلده. والله يشافي كل مريض والله يطلق سرح كل مسجون. امين. وانتم اللي طالعين معانا بغيتكم تباتوا في راحة الله. امين. والنبي رسول الله. آمين. وراني بنت باب الله ومجدوبه. آمين. ودعوتي ما كتمشي ما كتجي. الله دعوتي ما كتمشي ما كتجي. يسهل عليك. وتبارك الله عليكم. يا رب. ولا اللقاء. والفيديو المقبل ان شاء الله الا كان العمر طويل. السلام عليكم وتصبحوا على خير. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. تحياتي أخواتي، الإخوان ديالي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. والله اش غنقول لكم، ما لقيت ما نقول. شفت الفيديو، شفت ال live، عفوا ال live ديال امي نعيمه اللي دارت البارح في الليل حتى الصباح عاد شفتو. والله كيحز والله ما تتصوروش، surtout في هذيك اللقطه. انا غادي نخلي لكم واحد المقطع من ال live ديال فاطمة الزهراء بنت مريم. لا حول ولا قوة الا بالله، والله العظيم الا بكيت بكيت والله، لا حول ولا قوة الا بالله. عرفتي البكيه، راني دابا كندير فيديو والدموع في عينيا. لا حول ولا قوة الا بالله. الذنوب هادوك الوليدات فين غادي يمشيو؟ فين غيمشيو هادوك الذنوب هادوك الوليدات اللي والديهم مساكن في السجن؟ surtout الام، ملي كتكون المراة في السجن راه صعيب الحال، وتخلي وليداتها موراها صعيب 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 والله. ديك اللقطة الا المتني لواحد الدرجة اللي ما قديتش والله. ال live كله وانا كنبكي. وبالنسبة علاش انا مع امي نعيمه، سبحانك يا جليل، اش غنقول لكم، السيدة ما كنتش كنتبعها، مرة مرة كيطلعوني فيديوهات ديالها كنتفرج فيهم وكتعجبني بهداك الشيء البدوي ديالها، بهداك الغيوان ديالها، اللي الصراحة كتدخلي لقلبي بهداك الشيء ديالها، لان كنلمس فيها بينا كتقول الحقيقه، ما كتكذبش، كتقول الحقيقة وما كتصنعش في الفيديوهات ديالها، ما عندهاش تصنع، ما كتصنعش. وانا من هذاك النوع، انا صريحه وحتى انا حقانيه، ومن هذاك النوع تاع عندي نيشان. يمكن هذاك الشيء علاش انا جلبتني امي نعيمه بهذا الشيء هذا. والصراحة اللي شاف ال live ديالها، وهو ال live ديالها من الاول، راه الله يحسن العوان، راه ماشي سهل عليها خوتي. وديروا راسكم نتوما في بلاصتها وشوفوا السيدة مسكينه ما عندها لا شهريه، ما عندها حتى شي مدخول من غير هاد القناه، من غير القناة مسكينه اللي كتدخل منها. الا ما خدمتش وما حطاتش فيديوهات ولا لايفات راه ما غاديش توكل هادوك الولاد، وما غاديش تخلص المحامين، وما غاديش تصيفط الفلوس لهادوك اللي في السجن. رحموا هاد المراة، رحموها رحموها. لا زعما راه باز باز، زعما العاطفة ما بقاتش عندكم، الرحمة ما بقاتش. اياها خوتي، السيدة الاخرى مضروره ايه، ولكن شكون اللي جابها لهذاك الضرر؟ منين جاها؟ راه من فمها. كانت بلعت فمها وخلات العائلة ديالها في الاحترام، والاخت ديالها وبنات اختها وولاد اختها في الاحترام، وتبقى واحد المحبة بيناتهم، ما تخرجش تعايرهم، ما تظلمش، ما تظلمهمش، وما تضربش في الشرف ديالهم. راه حشومه خوتي. وهذا الشيء كله اللي كدوز، انا نتمنى ترجع داك الشيء كاع اللي كانت كدير وكتخرج في الصباح وتبقى تعطي في الفيديوهات ديالها. تحاول تراجع نفسها وتقول علاش ربي عطاني هاد المصيبه؟ يعني هذه راها مصيبة تعطات لهاد السيده، لان شوف ربي عملها الجريه، جات على اساس الضد، جاية على اساس عند امها، لان امها déjà كانت خرجت بالسخط، كتسخط عليها، لان ما كانتش متفقه امها على داكشي اللي كانت كتخرج تعاير ولاد اختها وبنات اختها. ما كانتش فاش كل واحد راه عنده شي حاجه، كل واحد راه عنده، ولكن راه ما كاينش شي دار اللي ما يكونش فيها المرض. راه الانسان اي واحد راه عنده شي حاجة ربي ابتلاه بها، وهذه راه من الاختبارات من عند الله سبحانه وتعالى. ربي كيختبرنا وربي كيشوفنا واش نصبروا ولا ما نصبروش، وكينبهنا، لان كيعطينا شي حاجة باش نتنبهوا، باش نتوعاو، باش نقولوا شنو درت انا، ربما راني كنراجع نفسي، واش راني درت شي خطا، واش درت مع شي واحد، واش ظلمت شي واحد، واش يعني خوتي فهموني. راه ماشي ساهل على الدقة اللي كلات امي نعيمه، راه ماشي ساهله عليها. راه ربعه د العائلات باش خصها تخدم على اللايفات، تخدم على الفيديوهات باش تدخل هذوك المسجونين، باش توكل راسها، باش تخلص الكريدي اللي عندها. راه ماشي ساهله اخوتي. راه غير هذوك المسجونين اللي في السجن راه كل سيمانه كتدخل لهم 60,000 ريال، وضربوها نتوما في 4 السيمانات شحال جات. واش هاد السيدة نقولوا حنا كتدخل، ارا ما تدخل الكريدي، ارا ما تخلص المدرسة، يعني المدرسة privée ديال ولاد زهير، ارا ما توكل اخوتي، ارا المازوت، ارا هادي. راه ماشي ساهل، الله يحسن العوان. ارا المحاميين، نسيت عفوا، ارا المحاميين مسكينه، زيد plus المحاميين. المحامين راه ماشي رخاصين، راه غاليين، راه ما يشد لك القضية حتى تحطي، راه ماشي ساهل عليها. وعلاش اخوتي، علاش هادشي هذا؟ ضرت هي نفسها وضرت اختها. ها هي اختها دابا اللي غتخدم، تبقى تخدم على المحاميين وعلى دوك الدراري في السجن. هي كتقاسي بهذاك اليد ديالها، يعني هي كتقاسي معاه. هي كتخلص حتى هي غتخلص المحامي، زيد la clinique، زيد المصاريف. راه ماشي ساهل. والخطا اللي دارت الاخت الخطا اللي دارت وهي ما تبعتش، ما صوانياتش الصبع ديالها. ان خوتي ملي كتكون عندك شي حاجة، شي opération، ولا تكون عندك شي جرح ولا شي حاجة، راه كتsoigner، ما يمكنلكش ما تsoignيش. راه خصك كل يوم، يوميا ولا كاع واحد يومين، خصك تبدلي الفاصمه، ديري الدواء، ديري فهمتي، plus عاد تبقاي تلاخري، وما ديريش الدوش نهائيا، لان داك ال vapeur، يعني هذيك السخانه وداك الضباب، واخا حتى نقولوا مثال تغطي صبعك، واخا هكاك راه غادي يدخل هذيك الرطوبة، غادي تدخل لك للصبع ديالك. راه ماشي سهلة ديك العملية اللي درتيها للصبع ديالك، فهمتي؟ يعني راه الخطا منك انتيا باش وصلتي لهاد الحالة اللي وصلتي راسك في هاد الصبع هذا. والحمد لله، الانسان دائما يحمد الله على هذاك الشيء ما كيعطيه الله سبحانه وتعالى، يعني في اي حاجة. الله يكتب علينا مكاتب الخير خوتي. الانسان ما يتشفاش وما يهدرش فوه المسلم، وما يدخلش واحد المدخول اللي غادي يدخل على ولادو ماشي حلال، يعني كيضرب في العرض، كيضرب في الشرف، كي الاخر. ما تعرفوش هذاك الشيء هذاك راه كيرجع للصحة، راه كيرجع للعائلة. راه شحال من واحد اخوتي، شحال من واحد عرفتي راه تخلات دارو. راه شنو كيجيب لنا الله سبحانه وتعالى. الانسان يعرف اش كيدير، اش كيدخل لولادو، شنو كيوكل لولادو. اتقوا الله ورحموا هذيك المراة. راه ماشي الاخرى، ماشي نجيو حنا غير مع خطات. حقيقة ولاد امي نعيمه خطئوا، فهمتي، ولادها خطئوا، ولكن الاخرى حتى هي خطأت. والخطا منها، منين جا الخطا؟ راه جا منها هي، راه هي اللي سبت لهاد المشاكل كاملة، وهي اللي بغات هاد المشاكل وبغات هاد المعاناة. وربي فهمتي، ربي راه ما كينساش العباد ديالو. قالك نسيه وفكروا، فهمت؟ الله سبحانه وتعالى راه راه رقيب علينا، راه رقيب علينا. قالك يرحموا من في الارض يرحمكم من في السماء. الانسان يرحم، واللي غلب يعفى خوتي. راه حشومه بنادم لهاد القلوب القاسية. كونوا رحيمين بخوتكم المسلمين، راكم مغاربة. راه بركة علينا، بركة من هاد الشيء هذا. تحفروا تغرقوا وحدين، وحده وقع ليها، ولكن راه السبب هي اللي بغات هذاك الشيء هذاك. كما مشات وكما دارت هاد المشاكل كاملة، ما غيوقع ليها والو، ما غيوقع ليها. علاش حشومه العائلة كلها توقف قدام القاضي؟ راه حشومه وعيب وعار، حشومه وعيب وعار. والله العظيم الا زعما هادشي كيألم كيألم كيألم. انا جيت اخوتي بهذا الفيديو، انا بقات فيا امي نعيمه، وكنضامن مع امي نعيمه ومع مريم ومع زياد، كنضامن معاهم. لان اش غنقول لكم، الاخت يمكن هي تحسب راسها انها دارت واحد الحادثة. راه كتوقع حوادث كيوقعوا، يا اما انسان شحال من واحد دار كسيده بالموتور بالطوموبيل، كيبتروا ليه اليد ديالو، اما الرجلين ديالو، اما كتوقع له شي عاهة في الجسد ديالو. الانسان يحسب راسو بان ما وقعلوش هادشي مع اختو ولا مع العائلة، يحسب بان وقعت له مع شي حد. ويسمح، ما فيها باس، ما فيها باس الا سمحتي لهذوك ولاد اختك. وراه ماشي ساهل اخوتي، لا على الاخرى ولا على امي نعيمه، راه ماشي ساهل. والانسان يشوف له هذوك الوليدات وما يفكرش الادسنس. الله ينعل بو الادسنس، الله ينعل الجد الوسخ ديال الدنيا. شتي هاد الفلوس هادي راه عمات العينين للبنادم، شتي عمات العينين للبنادم. شوف واخا ندخل واحد القسمة هي باش نعيش وناكل ونوكل، باركت عليا، ما نزيد ما ندير ما والو. الانسان غير يدخل واحد الشهرية اللي يعيش منها، ماشي باش يبني ويدير ويدير ويدير. الانسان مسك عليه سيدي ربي، يقنع بهذاك الشيء اللي عطاه الله، يخلي الواحد اخر اللي ما عندوش يدير. وحشومه خوتي، حشومه على هذا الشيء اللي كنشوفو، حشومه. ونتمنى هذا ال message هذا يوصل لكل واحد، كل واحد. راه بركة خوتي من الحقد والحسد والبغض. راه واش الدين ديالنا علمنا هذا الشيء هذا؟ بركة بركة. راكم زدتو فيه بزاف بزاف بزاف. تكون فيكم واحد الذرة د الايمان، واحد الذرة د الرحمة. راكم مسلمين، راكم مسلمين اخوتي. واش غنقول لكم، انا ما بقاو فيا غادي دوك الوليدات هما اللي بقاو فيا. راه ماشي ساهل، الله يحسن العوان، الله يحسن العوان. راه ماشي ساهله، ماشي ساهله، لا على الاخرين ولا على الاخرين. ولكن كنرجع انا الخطا، شكون الخطا الاول؟ وهي الطرف الاخر، هو اللي هو جا منه الاغلاط، جاو من عنده هو، فهمتوا؟ لو كان تراجعوا الفيديوهات القدامين اخوتي راكم غتعرفوا شكون اللي جبد وشكون اللي بدا وشكون اللي دار هذا الشيء كامل، فهمتوا؟ علاش الله ينعل بو الادسنس، الله ينعل جد الادسنس وجد الفلوس اللي تعمي لي العينين، وندخل ولاد اختي للحبس ونادي اختي. ينعل جد بوها، الله ينعل جد بوها الدنيا هذه اللي انا تتفرقني مع خواتاتي. الله ينعل جد الفلوس اللي تشتتني ونغرق العائلة ديالي. راه لا حول ولا قوة الا بالله، لا حول ولا قوة الا بالله. اش غنقول لكم امي نعيمه، ليك الله سبحانه وتعالى وربي رحيم بك وبهذوك الوليدات، الله يعاونك عليهم. والاخت الله يشافيها والله يزرع فيها الرحمة من اجل هذوك الوليدات. الاخت دير التنازل ويكون واحد الصلح وكل واحد يشد سوق راسو، يعني ما تكونش واحد الاذية. بركة راه صافي تعاقبوا هذوك الخوت، راه ماشي ساهل عليهم هاد، راه كل ليلة راه كدوز عليهم بعام، راه ماشي ساهله عليهم. ولا حول ولا قوة الا بالله. والانسان راجع نفسه وعالجتي اليد ديالك، وكان واحد المراقبة يومية، يوميا تكون واحد المراقبة، راه ما غيتوصليش لهذا الشيء هذا. ونتمناو لك الشفاء، انا ما كنتشفاش فيك، بالعكس نطلب لك الله سبحانه وتعالى يهديك ويهديني حتى انا ويهدي الجميع اللي كيشاهد هذا الفيديو كامل. الله يهدينا جميعا ويغلبنا على نفسنا، راه النفس اماره بالسوء، راه خصو يشوف شوية وجه الله. دائما من يبغي يدير شي خطا يفكر بان الله رقيب عليه، وما تعميكمش الدنيا وما تعميكمش وسخ الدنيا. لا حول ولا قوة الا بالله. الانسان يكون قانوع ويكون بواحد الاخلاق نبيلة، ما يكونش بواحد الاخلاق اللي ما يبغيها لا الله ولا العبد. الله يهدينا جميعا. وسمحوا لي على هذا الفيديو هذا اللي انا جيتكم فيه. بالنسبة خوتي، انا هاد القناة راه ما كندخلش منها، ما كناكل منها، ما كنشرب منها. انا قناتي غادي نعاودها باش ماشي تحطوا لي تعليق ولا تقولي شي حاجة ولا هادي. انا رايي حطيته، وهذا تفكيري وهذا احساسي، قلت نقوله ونشاركه مع خوتي. هادشي اللي كاين اخوتي. انا ما كناكلش من هاد القناة، ما كناخدش منها. راه الا شفت القناة ديالي مفعله اخوتي، مفعله. واصلا كان يعني عندي اعلانات ولا بغيت ندخل الادسنس اخوتي، الفلوس ديالو غيمشيو للخير. انا ما محتاجاش لهاد القناة باش ناكل منها. اعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ما محتاجاش اخوتي، ما ناكلش من هاد القناة. انا الا جات شي حاجة من هاد القناة راه غتمشي للخير. وزيدون انا ما مفعلاش الاشهار، الاعلانات. على اساس باش ندخل منها. هانتوما خوتي باش تعرفوني بان صادقة، راه غادي تشوفوا الفيديوهات ديالي، غتلقاو لا اعلانات لا اشهارات لا والو. بغيتوا تطلعوا هاد القناة طلعوها خوتي، مرة ها انا معاكم نحط لكم الراي ديالي، ها انا نحدوا رايه، والله يهدي الجميع، الله يهدي الجميع. نطلبوا الشفاء للاخت، والله نطلبوا الله سبحانه وتعالى تحط الرحمة بين هاد الخوت، وتكون القلوب ديالهم رحيمه بعضياتهم، وترجع الامور مزيانه، ويكون واحد الصلح، واللي غلب يعف. ما فيها بس الانسان يتنازل شوية من اجل هذوك الوليدات، وما تعرف الايام وشنو غادي تجيب لك. شوف اللي دار الخير راه غيلقاه، اللي دار الشر راه غادي يلقاه. الانسان نتمنى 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 تكون واحد مبادرة خير، واحد مبادرة صلح، والله يهدي ما خلق، وطفيو هاد الغضب. راكم كتبقاو خوت، وهذيك الام اللي امي زهره اللي في وسطكم مسكينه ما عارفه فين راه القلب ديالها، الله يحسن العوان. واش تتبعك نتيا لان بقيتي فيها مريضه، واش تبع البنت الاخرى مسكينه اللي راه عندها وليداتها في السجن، راه الله يحسن العوان، راه ولا قوة الا بالله. والله ملي كنشوفوا هاد الشيء هذا راه كيضر في الخاطر، ولكن الله غالب. اش غنقول لكم، هنا كنوصل لنهاية الفيديو. الله يهدي ما خلق، والله يجمع الشمل، وهادشي اللي كاين اخوتي. ونتمنى نخليو الخير يغلب على الشر، نخليو الخير يغلب على الشر، ما نخليوش الشر يغلب على الخير، فهمتوا؟ نتمناو اخوتي راكم مسلمين، خص تكون فينا واحد الذرة د الرحمة، ما تسحبوهاش منكم، خليو قلوبكم تكون نقية وتكون نظيفة، ما تلوثوش القلوب ديالكم. نتمنى لكل واحد كيشاهدني ويكون انسان تايق بالله سبحانه وتعالى، ويدير الخير، وما كتعرف الخير فينا هو راه يجي رد. قالك الزمن دوار، اقسم بالله الا الزمن دوار، ما كتعرف الساعة ديالك فين فوقاش كتجي، وما كنعرف فوقاش الانسان كيتبتالى. اللهم يدير دعاء ويقول يا ربي تخرج عاقبتنا على خير وبخير، والله يهدينا جميعا اخوتي. وشكرا لكم، وسمحوا لي راني طولت في هذا الفيديو، وبارك الله فيكم وشكرا لكم.